من امريكا، من تكساس، لمركز جراحات الشخير والسيباب مع الاستاذ محمد بقاله فتره. انا عايز اخلص منه. انت خلصت ولا لسه منه؟ انا خلصت منه الحمد خلصت لله. منه؟ الحمد لله. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. انت اللي عامله العمليه؟ لا. بجد؟ لا. انت اللي عامله العمليه؟ انت اللي عامله العمليه؟ بجد؟ والله. طب تقدروا تفرقوا بينهم مين اللي عامل العمليه؟ ما تقدروش طبعا، لكن الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك يا مدام جوهره. اولا انا بشكر حضرتك. انا اولا من المغرب. اهلا بيك. وانا جاي لحضرتك عشان اعمل العمليه مخصوص على ايد حضرتك. اهلا بيك. من ايطاليا لمصر مصر عشان تعمل عمليه شخير. والله عشان طب انت النهارده الحقيقه معانا الاستاذ عمار من دوله حبيبه على قلبنا جدا، دوله العراق الشقيقه. والحقيقه استاذ عمار جاي لنا مخصوص عشان نعمل عمليه الشخير عندنا. الاستاذ رسلان يعني ما اقدر اقول من اصعب الحالات الطنين اللي جات لي، من اصعبها على مدار 10 سنين شغل حقن داخل الاذن. انا مش هينفع اتكلم واقول ايه الحاله الا لما هو يقول لي، لان هو الحقيقه لف الدنيا كلها وجاي لي مخصوص من امريكا، وبدانا معاه بطريقه جديده للاذن اليسرى غير الاذن اليمنى. مهند الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك، وانا احب اشكرك جدا. منور. انا ممنون، والحمد لله اني جيت المركز، والحمد لله انا شفت مقاطع كثير، والحمد لله ان وصلنا ان شاء الله للشخص الصحيح. اقول لكم حاجه، الاستاذ مهند عمل العمليه وسافر السعوديه. سافرت بعد العمليه بقد ايه؟ ب3 ايام. ب3 ايام، ولسه جاي لنا النهارده، لسه جاي امبارح، رجع تاني من السعوديه امبارح عشان نشيل له الدعامه. هو اصر ان الدعامه تتشال، انا اللي اشيلها له. الاستاذ زياد جاي لنا من استراليا، من هولندا اصل كان في حد من استراليا. ماشي، جاي لنا من هولندا. هو طبعا سوري الجنسيه، ولكن جاي من عايش في هولندا بقاله سنين طويله، وجاي من هولندا عشان يعمل عندنا عمليه شخير. صح كده؟ صح كده. النهارده الحقيقه معانا الاستاذ ستار من الاردن، من العراق. اهلا بيك. جاي منورنا طبعا، وجاي مخصوص عشان يعمل عندنا في مركزنا عمليه شخير وانقطاع نفس وسد في مناخيره طبعا. من امريكا لمركز جراحات الشخير، وكابتن ابراهيم سرحان معانا، بطل كمال الاجسام ما شاء الله. سابقا وحاليا يا ريس، تتكلم في ايه؟ النهارده الحقيقه نجاحنا مختلف تماما. معانا الاستاذ ابراهيم الشارف من ليبيا. سنك صغير جدا، 34 سنه. على المشكله الكبيره اللي كانت عندك. طبعا ده عنده اللي احنا بنسميها obstructive sleep apnea، يعني متلازمه انقطاع النفس بالليل. عندنا معانا الاستاذ رضا، انجليزي الجنسيه، جاي لنا من انجلترا يعمل عمليه شخير. استاذ رضا، welcome in Egypt. Thank you. What's the problem? And why you leave all the world, especially UK, and you came here? UK was I couldn't find the problem. I was waiting for a very long time, trying to find the issue. Couldn't find the problem, so we found this place and we came here, and you found the issue straight away. Is there no any snoring doctors or sleep apnea doctors in UK? The ones the specialists that they say they were. No specialist? They said they were specialists. They said there was no problem.